غسلت المحرك، فرحان بالغسيل. طبعا معايا سكودا اوكتافيا، اللمبات كلها منوره. بص معايا، بص اهو، شوف. ركبت المفتاح، فتحت كونتاك، قفلت برضو المفتاح بره، والمشكله موجوده زي ما هي. طبعا العيب ده يعني متعودين عليه بسكودا اكتافيا، بعد الغسيل بيحصل كده. هوري لك السبب وتعمل ايه بالظبط. طبعا اهو احنا متابعين مع بعض. اهو الغطا شايفينه ده، انا هشيله اهو، ومكانه شوية صعب. نطلعه. طبعا اهي علبة الفيوزات، احنا هنحل علبة الفيوزات ونطلعها بره، وهوريكم السبب اللي بيعمل كده. طبعا احنا هنحتاج مفتاح بلقمة، وهنحل الكهرباء اهي. بعد ما نحل الكهرباء ونطلع علبة الفيوزات بره، هتشوفوا معايا السبب اللي حصل بالعربية دي. تابعوا معايا للنهاية. بعد ما حليت علبة الفيوزات بره وطلعتها، بصوا معايا اللي ظهر معايا ايه. علبة الفيوزات غرقانة مية. انا هبدأ احلها حتت، هتشوفوا دلوقتي ايه اللي حصل بالظبط. شايفين ان المية طبعا الفيديو ده اللي متصور هو لعربيتين مختلفتين بس بنفس العيب. بص المية انا وبمسح اهي، بص كمية المية. شايف؟ بص معايا المية اللي بتنزل على الترابيزة. شوف المية اللي جوه علبة الفيوزات. ده كان بيغسل علبة الفيوزات مش بيغسل الموتور. شايفين كمية المية؟ طبعا اللي هعمله انا دلوقتي هحل علبة الفيوزات واغسلها بسبراي ونضفها كويس. وشوفوا معايا هنا برضو التمليح داخل جوه علبة الفيوزات. طبعا ده لازم يتنضف كويس علشان العربية تشتغل معانا تاني. والفيشة دي برضو هنضفها بالهواء والسبراي. يا ريت لو حبينا ننضف الموتور بتاع عربيتنا نبعد عن المية وخلينا بالفوم. الفوم هي مادة بديلة عن المية وهتنضف لنا الموتور وهيبقى شكله جميل قوي. لو فضلت الانوار بتاعت الكونتاك قايده معاك او اي نور تاني بالعربيه بعد الغسيل، يا ريت نفصل كابل البطاريه السالب او الموجب ونقطع الكهرباء نهائي عن العربيه، علشان لا سمح الله لو حصل عيب زي ده هيخلي العربيه تعمل قفله والضفيره تولع معاك. انا اهو خلصت التربيط اهو، والكهرباء اتكت عليها، كله تمام. دلوقتي هقفل علبة الفيوزات، لازم تتقفل طبعا بس السكينة بتاعتها صح. بص اهي ليها مشقبية تقعد مظبوطة اهي. اتقفلت كده. انا قفلت علبة الفيوزات كده، ان شاء الله مش هيدخل لها مية تاني. هوريلك بعد ما انتهينا ايه اللي حصل. كده بعد ما انتهينا من تنظيف علبة الفيوزات، اهو المفتاح بايدي والتابلو مطفي، مفيش اي نور منور اهو. احط المفتاح مكانه، افتح كونتاك، كونتاك نور، ادور العربية دارت تمام زي الفل كده، مفيش اي مشكلة. هشيل المفتاح خالص، العربية قفلت خالص. يا ريت نروح لأقرب فني يبص لنا على العربية وما نسيبهاش كده، او مركز صيانة
ولو عجبك الفيديو ما تنساش الاعجاب والمتابعة، وشكرا.